السلام عليكم الخوت. هذه واحد الجولف 5 مشكل تاع الديماراج كما راكم تشوفوا. اوكي المهم كما راكم تشوفوا تكون بات لكم شي حاجه هنايا في الكونتاكت الاول، يعني ما كانش تشيك انجين، ما راهش شال. بدا اول حاجه ما راهش شال تشيك انجين. المهم بعد ما درنا الدياغنوستيك ديالنا هنايا عندنا المشكل في كومونيكاسيون، ما كاش كومونيكاسيون مع طابلو ومع كولون ديريكسيون ومع لابيس، اوكان كومونيكاسيون. يعني باش ما نطولش في الفيديو هنايا، انا مشيت هنايا ديريكت هنا. هادي يونيتي سونترال كاتواي. غادي نحط لكم لي كود ديفو. المشكل راه في هاد لي بين هادو، هما هنايا سي بون. غادي نديرو هاد نركبوها، نشوفو بدا قبل ما كان المشكل بعدها. سي بون. كاين يبان لي هنايا سي بون. ها شوفوا داك، شوفوا قبل وشوفوا بعد. دابا هادشي كيمشي شاعله. سي بون. هذا هو الفيديو الخوت.